السلام عليكم، تحياتي للاخوان ديالنا، وشكرا على الدعم ديالكم، شكرا شكرا شكرا. وكنوجه واحد التحية لخويا عبد الرحمن، تحية كبيرة ليه والاخوان ديالنا كاملين واحد واحد، وخويا محمد في برشلونة، وعبد الصمد في بوردو، وخويا نجيب في النرويج. شكرا لكم وشكرا على الدعم، وتحياتي للاخوان كاملين، راه كلكم صحاب، كلكم خوتي، كلكم اصدقاء. تحية موجهة لكم كاملين، شكرا لكم على الدعم. على بركة الله الرئيس عبد الاله، معكم الرئيس ابراهيم. كما القاعدة تحياتي لكم خوتي من الحداده حتى الحداده، وكنشكركم اخوتي على السلام ديالكم راه كيوصل. ندوزو مباشرة للسؤال ديال الرئيس، او لا هذا اقتراح ديال الرئيس سالك مابرو، تيقول لك مشكورين وتحياتي وتقديراتي لكما، مع طلبي للرئيس عبد الاله ان يخصص ولو حلقة واحدة عن الرياس الذين يرمون الازبال بالمصيد وما اكثرهم، وشكرا. السلام عليكم، تحياتي ليك خويا، وراه déjà قريت هذا السؤال ديالك وراه عجبني وحاولنا نحطوه في حلقة اليوم نتكلموا عليه. خويا السالك، اش غادي نقول لك، هذاك الناس او الرياس اللي كيخليو الازبال ديالهم، هذيك راها تربيه. اول حاجة راه كيف ما كيتعامل الانسان في دارو كيتعامل خارج دارو، هذه وحده. علاش؟ لان هذاك المصيد انا اللي غادي نمشي نصيد فيه، راه ما كنجيش كنجلس له غير انا بوحدي اللي كنصيد في هذاك المصيد. كاين الناس كيتعاقبوا عليه بزاف، كنجي انا، كتجي عائلات من مورايا كيصيدوا تما، كيجيو خوت كيصيدوا تما، كيجي الابن وباه كيصيدوا تما. حنا كنعرفوا هادشي، راه ماشي غير مثلا الصيد مقتصر على واحد الفئة، لا، الصيد راه للجميع، الصيد للجميع. اي الجلسة بلا طاجين، كاين شي واحد يقول لك الجلسة بلا طاجين راه ماشي جلسه، الجلسة بلا شوايه راه ماشي جلسه، كتكون كاملة مكموله، surtout مع واحد جوج ولا ثلاثة الاصدقاء والطاجين ولا الشوايه والصياده، وكيدوز النهار مفيك. حنا ما قلناش لا، ولكن باش نخلي الزبل ديال الطاجين، حاشاكم على هاد الكلمة ديال الزبل، كنستسمح بزاف، باش نخلي داك الشيء les déchets نخليه تما في المصيد، لا حشومه. déchets شنو غيجمع؟ كيجمع الدبان، كيجمع الحشرات، كيدير الدود، كيدير بزاف ديال الحوايج. ما فيها باس واحد الميكا ساليو ونديرو فيها داكشي، وملي نكونو غاديين نهزوه معانا نرميوه في شي poubelle ولا نرميوه في المكان المخصص لرمي الازبال. ماشي عيب باش تا جا شي واحد يصيد من مورايا كيلقى المكان مزيان يقدر يجلس فيه. وكاينه واحد الفئة كتسالي الصياده، عنده الطعمه، عنده الروطاله مبيخه، عنده pointilla calamar مبيخه déjà جايبها هو ناضيه ناشطة مزيان مع راسها، الريحة كتقلب في المزيان. تحياتي لهاد الفئة، شكرا. تحياتي لكم. كيسالي الصياده ماشي عينو حال الماء، تا كيسوسها لك في المصيد. ملي تجي نتا كيبان لك واحد النوع ديال الدبان، هذا خضر هذا احمر، يعني كيجي من جميع سمحوا لي، راه هادشي راه واقع والله العظيم الا واقع، يعني شفناه بعينينا. يعني واحد المصيد كيكون عندك عزيز كتجي كتصيد فيه، ولا سيما لا جا عندك شي واحد من مدينة اخرى، ولا شي انسان صديق مقرب من شي بلاصة اخرى، يعني جاي يصيد معاك ذاك النهار وغادي تمشي انت وياه وتلقى داكشي كوارث، يعني كضطر تبدل المصيد. هاد المشاكل راها كاينه، والحمد لله دابا هاد الجيل هذا اللي طالع ديال هاد الصيادين، هاد المبتدئين دابا اللي جايين في الطريق، الحمد لله راه واعيين بصراحة. راه كنشوف والله العظيم الا ما كنشوف واحد الفئات كيعجبوني في البحر، اول ما كيجي كيدير ميكا sac وتبدا يدور في المصيد كيلقي الزبل. اقسم بالله حتى شفتهم هاد النوع ديال الصياد، كنحييهم من هذا المنبر وكنوجه لهم واحد التحية كبيرة والله العظيم. كيحط ال sac ديالو الكصبه ديالو وتبدا يدور في المصيد كيجمع الزبل. انا شفت هاد الاخوان هادو والله الا كنحييهم قسما بالله. علاش؟ لان كيف ما قلنا قبيلة الصياده للجميع الاخوان، راه ما مقتصرة الصياده على واحد الفئة ولا واحد، لا، راه كيف ما كنجي انا كيجي الاخر كيجي الاخر كيجي الاخر، ما فيها باس اللي جا فينا ينقي بلاصتو. غير هي ديك الطعمه اللي كتشيط. ما نسوسوهاش. كتكون واحد الفكرة هي واحد، كاين شي واحد يعني ما ناويش غيوسخ بها المصيد، تيقول لك راه كاين واحد القطوط هنا ولا كاين هذا غيجيو غياكلوها. حنا كنعرفوا بان راه القط براسو الا كانت الطعمه مريحه ولا مملحه راه ما غياكلهاش، راه غتبقى تم. الا غنعطي لواحد القط غادي نهز ديك الطعمه وغادي نبعدها لواحد البلاصة بعيدة ولا في شي منطقة، ونحط له وحده ولا جوج نشوفو كلاها هو داك ما كلاهاش، اللوحة الماء غيستافد منها الحوت، على الاقل بعدا غيستافد منها الحوت وما غيبقاش المصيد خانز. نتمنى من الله الاخوان ديالنا اللي كيسوسو الطعم ديالهم في الحجر ما يبقاوش يسوسوه، راه كيخلي واحد الريحة كارثة والله العظيم. و surtout دابا في الصيف، مازال في فصل الشتاء راه كتنزل الشتاء كيكون البرد، كيكون كتغسل الشتاء داكشي، اما دابا في الصيف اللي كاين المشاكل. ونتمناو من الله الاخوان ديالنا الناس اللي كنحيي الناس اللي كتجمع الزبل واللي كتخلي بلاصتها نقية، وكنحيي الناس اللي كانوا كيديروا الزبل وما بقاوش كيحطوا الزبل، وكنحيي الناس اللي غادي يستافدوا من هاد السؤال هذا وهاد النقاش اللي ناقشناه على الزبل اللي كيتحط في المصايد. كنحييهم حتى هما اللي كيديروا ديك البادرة اللي كيجيو كيحطوا كصابون وبداو يجمعوا. وتحية للاخوان ديالنا كاملين، وكنشكروكم بزاف بزاف بزاف. وهاد الظاهرة هذه راه ان شاء الله راه ما غاداش تبقى، هاد الجيل هذا اللي طالع راه فيه الامل ان شاء الله. تحياتي لكم، شكرا شكرا، كنحييكم كاملين. ورقم التليفون كيف ما العادة 06 17 54 75 34، 06 17 54 75 34. مرحبا اللي اتصل، مرحبا والف مرحبا.